السلام عليكم، حياكم الله. والله محيي الوجوه الطيبة جميعا. اليوم بدنا نحكي على وجع عم يمس الكل، بس لا حد يزعل، اللي فيه شوكة رح تنغزو. هيك قال المثل. كان في جروب طلعت منه يوميا هذا الشخص بيبعت 100 رسالة صباح الخير و1000 رسالة مساء الخير، وما بيناتهم أخبار الدنيا كلياتها، ومو فاضي يروح يزور أمه الكبيرة بالعمر، مو فاضي ماسك الفيس تعرف اخبار الدنيا كلها، ومو فاضي تروح تزور امك. شو حضرتك برميل؟ امتى بدك تفضى؟ رحت شقيت على اخواتك؟ لك الا يا اختي انا سندك بهالدنيا. لك والله الدنيا ما رح تغني عن الاخره. واقف قدام منه نحن متكيين على شيء وهن. هاي الرساله ما بتغني، هاي بدها عمل. ومع احترامي للشق الثاني ان نساء الفيسبوك بس بالتحديد اللي بتعرف لك الموضة اللي بدها تكبر من هون وتصغر من هون، لك تفقدي ابنك وانت تفقد اولادك وتفقد اختك وتفقد امك وابوك للكل. سيدنا سليمان اللي كان عنده ملك الدنيا كلياتها كان يتفقد حتى الطير. ما يحكي انه مشغول. بيجي اليوم بيجي ابنها لعندها للمدام، ماما شوفي لي حل الوظيفة مزبوط. لك روح من خلقتي، مو فاضية. ماما مزبوط هذا الحل؟ لك ما قلت لك روح من وشي؟ لك هي فيها خلقه وفيها وش. لك رتبي ابنك، تفقديه، شوفي له دروسه، ضبي برنامجه. لك هي اللي بدها تفقد. لك ابنك هاد. لك شو بدنا نحكي على النساء المحترمات اللي بتطلع من الشغل من الصبح لترجع للمساء وبترتب وبتربي وبتعلم وبتكنس وبتطبخ. ما بينعدوا. القصة اللي بدي اصلها، لانه اذا ما حكيت بفجر يمكن. امبارح عم بستنى انا وشخصين، كنا قاعدين بالسيارة عم نستنى شخص ثالث بالبرامكة. رجع لعنا شوفير التاكسي قال دخيلكم شفتوا لنا وحدة مرة نزلت من هون؟ والله ما انتبهنا يا اخي. خير. قصة بتضحك. نسيانة ابنها بالسيارة، ركضنا عم ندور على المرة اللي لقيناها واقفة مع جنب. يا بعدي عم توتس، مو فاضي. سلام.